حبايبي فيديو اليوم هو اواعي العيد. راما تعال. okay hi و hi راما. تمام، اليوم حيكون الفيديو عن اواعي العيد. okay حيكون فيديو بجنن وحنشتري اواعي كثير، فحيكون احلى فيديو بالنسبة لنا. طبعا طبعا لانه جايين نشتري اواعي العيد، لهيك حكل واحد ينتشر بمطرح، كل واحد ينقي شيء بمطرح. كل واحد مننا حينقي بدل وحيقيسه، وانتو قولوا لنا رايكم تحت بال comment مين احلى الاواعي. تمام، بالاواعي مين احلى ال style اللي نقى. تمام، فحطوا لنا like لهذا الفيديو واشتركوا بالقناة، بحبكم كلياتكم. حبايبي هلا رايحين على محل انا نقيته جيوت وكثير جعبالي اشتري من عنده، يعني بدك تشتري من عنده. تمام، بعد ما نقينا ثياب ما لقينا شيء هيك يفوت دمخنا كلياتنا، لهيك قررت راما نروح على الجيوس وبدها تشتري كم غرض من هنيك، وبنشوف اذا عجبنا شيء بنشتري. ورنيم قاعدة على التليفون، هلا بدي شرح مكتئبه. و yes هلا والله احنا شيء. هلا رجعتوا انتم ما شاء الله. حبايبي راما قررت تشتري هالكنزة، ورجينا اياها، ورجينا ورجينا. يا هاي. wow يا هاي، وما بعرف اي nine. هي احلى، هي وعلى هي احلى. اي ماما كمان هاي لذيذة، فيها شوي هيك حركة جديدة، يعني مو انه عادية مثل هي. هلا حقيس. تفضلي. ال look بعدين. okay لا قيس اورجيك صورك اللي عم تقيسي. لا wow عارف كيف الكنزة؟ حبايبي كثير حلوة مو؟ حلوة مو؟ ايه حبيت انا، انت شو رايك؟ هلا هي اول كنزة وحقيس الثانية هلا كمان. ايه wow. هلا هي الثانية. حبايبي هديك احلى حسيت، شو رايك؟ حسيت هي احلى، انه هلا مع جينز طبعا، رح البس هذا البنطلون مع، يعني مع بنطلون جينز واشتري كمان قشاط يعني. ما بعرف انا حسيت هديك احلى والله ما بعرف. لا I don't know بس يلا احكي. وقف على الكاميرا على المراية. okay حبايبي، انا قست البيضة وقست السودا، بس حسيت انه السودا احلى علي، رح تشتري راما البيضة وانا رح اشتري السودا. تمام، فاعطوني رايكم تحت بال comment. حلوة؟ هلا هي حلوة على الاسود وحلوة على الجينز. ايه هو على الجينز احلى، وانا كمان حلبسها على الجينز يعني بيضة. على فكرة هلا بتليق كثير، والبيضة كمان احلى. هلا اشترينا هدول الاغراض هلا من اول محل. ايه وهلا رحنا على اشتريت رنيم للعيد، هيك حتلبس بالعيد. اكتبوا لنا رايكم تحت. وراما وهي كمان راما كمان هيك style العيد، هيك شوي يعني انه شوفوا الكنزة التحتانية. حبيت اعمله شوي رسمي لانه هذا طبعا عيد، هن عملوا شوي رياضي وانا عملته شوي رسمي. لهيك اكتبوا لنا تحت بالكومنتات شو رايكم باللبس ومين احلى شيء لبسه، يعني انه مين ستايله احلى شيء على العيد. وحنان تعالي حنان، وهذا style حنان. okay تقريبا نفس كنزة راما، بس هي حواليها ورد وعامله الكنزه هيك تحت الهيه، بس هي مكفتتها بالهيه. okay فهمتوا؟ فهمتوا هون؟ okay فانا حبيت style ي اكثر شيء. انا حبيت style ي اكثر شيء، انتوا قولوا بالتعليقات. كل واحد حب style ه اكثر شيء لانه هو اختاره، لهيك style اكثر شيء. مشان هيك اكتبوا لنا تحت بال comment مين style ه احلى شيء وحبيتوه اكثر شيء، وما بعرف اذا استمتعتوا بالفيديو. حنعمل تحدي بهذا الفيديو. okay. اذا وصل هذا الفيديو 100,000 like، هاي okay، اذا وصل هذا الفيديو 100,000 like حاتحكم فيهم ليوم كامل. لا لا ما توصل. بلا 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 وصلوا حبايبي، الكل يحط like. بلا بلا هي موافقة. اذا انا موافقة عادي. غيرت رأيي. بس والله ما بيطلع لك معي. غيرت رأيي. بس نهار كامل بدك تقولي لي ايه، يعني بيطلع معي ما بيطلع معي. لا ما عملت لك، شفتي. ايه ابدا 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 ما عملت شيء. راما بس قالت لي روحي احكي مع واحد معه حبيبته وكذا يعني. بس هيك. حبايبي اكتبوا لنا تحت بالكومنتات وحطوا like على هذا الفيديو، واذا ما وصل شو بدكم تعملوا لي؟ اذا ما وصل 100,000 انتوا اكتبوا خلص. ما بعرف والله شو رايك؟ شو اعمل فيكي؟ اذا ما وصل 100,000 like، اذا ما وصل 100,000 like بشتري لكم تليفونين. okay okay ليوم كامل. nice. بشتروا كل الاسواق والمحلات، بشتري لكم اللي بدكم اياه. okay okay المهم هلا وصلونا ل 100,000 like، انا بعرف متابعيني كفوا لهيك ما بيوصل. ما توصل. لهيك الكل يحط like ويشترك بالقناة. لا لا خلص كعانك خليهم يحطوا like. حطوا like وبحبكم كلياتكم، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، واهم شيء كومنتاتكم تحت الحلوة طبعا، ال style حلو. ايه هي كل انا رقم 1، هي رقم 2، رقم 3، رقم 4. ايه ايه من الأكبر للأصغر. من الأكبر للأصغر. راما هي أكبر وحدة فهي رقم 1. أنا الثانية يعني أصغر منها بسنة فأنا 2. أنا هي أصغر مني بسنة 3، وهي أصغر مني بسنة 4. okay؟ يعني 1 2 3 4. لهيك صوتوا تحت بال comment. كل عام وانتم بألف خير يا رب، وعيد فطر سعيد للجميع طبعا، يعني ان شاء الله تحققوا ينعاد عليكم بالصحة والسلامة، وان شاء الله عيد فطر الجاي تكونوا محققين كل شيء ببالكم وبتحبوه، وهي التسعيرة يعني لساتها بس it's okay. وان شاء الله يا رب تكونوا مبسوطين بحياتكم، ومن وين ما كنتوا من اي بلد كان، شكرا كثير لكم لكل حدا بيتابعني ولكل حدا بيحبني، وانا كمان بحبكم لانه انتم اكثر شيء، اكثر هدية حبيتها بحياتي، ويعني كثير كثير انبسطت فيكم وبحبكم كلياتكم. حطوا like واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. بحبكم، bye.